Alors, bonjour à tous mes chers étudiants et étudiantes de la première année. صباح الخير على طلبتي وطالباتي الأعزاء. Aujourd'hui, on va prendre notre cours. اليوم راح نبدي بمحاضرتنا. On va commencer à prendre notre cours. راح نبدأ بأخذ محاضرتنا. أخذنا المحاضرة السابقة أدوات النكرة وحكينا عليها وأدوات المعرفة، وأخذنا أيضا أدوات تكملة الاسم، وأخذنا أيام الأسبوع وأشهر السنة. زين، بقالنا من unité à leçon 2 الوحدة الأولى الدرس الثاني ناخذ عندنا البريزونتيفو اللي هو قدم نفسك، تصاريف الأفعال، وأيضا ناخذ تكملة الأرقام. لاحظوا، نجي على بريزونتيفو. بريزونتيفو ايش معناته؟ قدم نفسك. يعني منو انت، جنسيتك، انت طالب، مهنتك، اين تسكن، وعمرك. فشخص من راح يقول لي بالفرنسي بريزونتي فو. بريزونتي فو ايش معناته؟ قدم نفسك. انا راح اقول جو مابيل صفوان، فهوني جو مابيل وتغيرون فقط الاسم مالتكم. جي سوي إيراكيا، أنا عراقي. للمؤنث ندبل ان ونضيف او تصير إيراكيين. انتبهوا للمؤنث. جي سوي étudiant، أنا طالب. إذا للمؤنث نضيف او étudiante. جابيت اون إيراك أم موصل، أنا أسكن في العراق في الموصل. جي 13 ans، عمري 30 سنة. هوني لاحظوا، هوني الرقم، هوني ايش نستخدم؟ فعل افوار، هذا نسميه ونكتب جي، انا عندي او انا عمري. هوني الرقم، ومثل اليرس هاي الاو، مثل اليرس بالانجليزي هاي لازم تنكتب. فانتم بس تغيرون الرقم مالكم العمر وتنكتب نفس ما هي جي، والرقم مالكم والاو. الاو هاي مثل اليرس، يعني يصير جي 13 ans، انا عمري 20 سنة 30 سنة. ارجع عيدا، بريزونتيفو، قدم نفسك. جو مابيل علي، راح اقول جي سوي إيراكيا، او جو مابيل صفوان، جي سوي إيراكيا، جي سوي étudiant. اما بالنسبه لي جي سوي بروفيسور دو فرنسي، راح اقول جابيت اون إيراك ام موصل، جي 13 ans، عمري 30 سنه. هوني جو مابيل علي، او راح اغير اسم عن المؤنث نيكول. من نجيب للمؤنث نقول جي سوي إيراكيان، هاي ندبل ان ونضيف او. جي سوي étudiante، بعد التي نضيف او. جابيت اون إيراك ام موصل، جي 13 ans. نرجع على تصاريف الأفعال اللي هي مع الوحدة الأولى الدرس الثاني. أول فعل عندنا طلاب وطالبات، هذا يندرس أيضا، هذا الموضوع مهم جدا، اللي هو الاسم، الجنسية، الوظيفة، السكن، العمر. هوني من نقول بريزونتيفو، قدم نفسك، انتم تقدمون كل هاي الامور، اما امتحان شفوي او تحريري، او تفيدنا بتكلم اللغه من نتكلم. شخص يقول لي بريزونتيفو، قدم نفسك، فهاي مهمه جدا. نرجع على الافعال، تصاريف الافعال. فعل غوغاردي اللي هو يشاهد. هون اريد تعرفوها شفويا، وكتابي مالته التحريري. يعني من اقول بريزونتيفو بالكتاب التحريري تعرفون ايش تكتبون، بس تغيرون الاسم. واذا للمؤنث ندبل ان نضيف او، وهون نضيف او. هون هاي تبقى نفس ما هي. هون ايش تعملون؟ تنزلون الجي، تغيرون بس الرقم، والاو السنه تنزل. نرجع على فعل غوغاردي، فعل يشاهد. هذا شو راح اصرفه؟ راح احذف بس الاو ار، يعني الاي ار، واضيف مع جو او، مع التو او اس، مع الال والال والاون او، مع النو اون اس، مع الفو او زيت، مع الال والال او ان تي. ففعل روغاردي راح اقول جو روغارد، تو روغارد، il elle on regarde، nous regardons، vous regardez، il elle regarde. نرجع بعده عندنا فعل écouter يصغي، يعني مثل الاسم بالانجليزي. هذا هم ينفعل من افعال المجموعه الاولى باللغه الفرنسيه. هم نحذف الاو ار، مع جو نضيف او، مع التو او اس، مع الال والال والاون او، مع النو اون اس، مع الفو او زيت، مع الال والال او ان تي. فايكوتي تصريفه جيكوت، تو écoute، il elle on écoute، nous écoutons، vous écoutez، il elle écoute. نرجع بعد عندنا فعل لير يقرأ. هذا الشاذ ينحفظ تصريفه. وهمين سهل، نحذف الار او، يعني الار اي نضيف اس اس، مع الال والال والاون نضيف ت، مع النو نضيف اس او ان اس، مع الفو نضيف اس او زيت، مع الال والال نضيف اس او ان تي. فراح نقرانه جولي، تو لي، il elle on لي، nous lisons. هاي ال اي، هاي ال وبعدها اي، يعني واحد وفوق نقطة تصير اي، ال اي اس او ان اس. nous lisons، vous lisez، il elle lise. نرجع بعده فعل écrire، ايضا سهل حفظه. نحذف ال ار او، نضيف اس اس، وهون نضيف تي،
هوني نضيف في او ان اس، نضيف في او زد، وهوني في او ان تي حسب الفعل. فهي تصاريف الافعال ايضا تندرس لان مهمه. écrire j'écris une lettre، مثلا راح اقول اكتب رساله. une lettre معناتها رساله، تكمل الجمله هاي une lettre. tu écris، il elle on écrit، nous écrivons، vous écrivez، il elles écrivent. نرجع على فعل comprendre يفهم، راح اقول je comprends، tu comprends. هذا نحذف الار او نضيف اس اس مع ال والال والأون كل شيء ما نضيف، بس نحذف الار او ظل الدي بوحده. مع النو والفو والال والال نحذف الار او نضيف، نحذف الدي ار او دي تنحذف، نرجع نضيف ان اس او زد. هوني ندبل الان ونضيف او ان تي. comprendre راح اقول je comprends la leçon، انا افهم الدرس. je comprends، tu comprends، il elle on comprend، nous comprenons، vous comprenez، ils elles comprennent. هذا فعل comprendre. لاحظوا طلاب وطالبات، يعني نحن أخذنا الآن اللي هي البريزونتيفو، طبعا هاي ما الدرس الأول أخذناها مهمة جدا. رجعنا أخذنا تصاريف الأفعال، بعدها راح ناخذ الأرقام. راح نجي أشون نعرف كتابة الأرقام اللي هي من ال11 إلى النهاية. لاحظوا بهذا الكتاب عندي مع تعلم اللغة اللي أنا مألفه، تدرسون على هاي الورقة، سهل جدا الأرقام. لاحظوا نقرأ الأرقام من جديد. لاحظوا هاي الورقة حتى راح أصورها وأبعث لكم هي. لاحظوا شلون كتابتها. دو، وبعد عندنا تخوا. أول شيء لي نومبر الأرقام عندنا لاحظوا كتابتها مقابلة، وبعد دو، بعد عندنا تخوا، بعد عندنا 4 4، 5 5، 6 6، 7 7، 8 8، 9 9، 10 10. بعدها يجينا عندنا 11 11، 12 12، 13 13، 14 14، 15 15، 16 16، 17 17. يعني هون عندنا ديز 10، ونخلي يم السبعة ست، صار 17. فتحقوا سهل جدا، بس تكتبون 10 ويم السبعة يصير 17. 17 18 18 نفس الشيء. 19 بعدها 20 20 اللي هي 20. زين نريد نكتب 21 مثل ما نكتب بالانجليزي 20 21 22. فبالفرنسي نفس العملية، نكتب 21 21. لاحظوا الرقم 1 20 ويم الدو 22 23 24. هو بس نحفظ الفا ال20 ونرجع يما نكتب الآ 21 دو 22 23 23 24 25 26 27 28 29. بعد 29 بعد التخانت 30. همين راح نقول 31. لاحظوا نكتب التخانت 30 ويم الرقم 1 تصير تخانتيا 31. بعد تخانت 2 بعد تخانت 3 بعد تخانت 4 دعوش سهلي 35 36 37 38 39 39 اللي هي 39. بعد 40 همين نكتب من الأرقام من الواحد إلى 9 راح تصير 49. بعد 50 راح أقول لاحظوا 51 52 53 54 55 56 57 58 59 50. بعد عندنا 60 60 الستين الفضة 60. زين نقول 61. همين نقول 61 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70. بعد 69 69. زين نقول 70. ايش نضيف ل 60 نريد نقول 70 فنستخدم يم العشرة، لأن 60 زائد 10 راح تصير 70. فهيان ال70 الفضل 70 70. نقول 71. ال 60 أصلا 60. زين ايش قد نضيف لحتى تصير 71؟ لازم 11. فنقول لاحظوا هوني 70 70 71 71 72 72 73 73 74 74 75 75 76 76 77 77 78 78 79
79. يعني ايش نعمل؟ لاحظوا انا بالامتحان، لاحظوا ابسط مثال هذا هوني. لاحظوا بالامتحان مثلا جاني الرقم 79. هذا رقما اريد اكتبه كتابة. اول شيء اكتب السواسونت، وما دام 79 لان السواسونت اصله 60، زين ال 60 ايش قد نضيف له حتى تصير 79؟ لازم نضيف له 19. فال 19 بالفرنسي ايش قد؟ سواسونت ديز نف، لان الديز نف 19، 60 و 19 يصير 79. فنستخدم الارقام مع ال70 من العشرة الى ال 19. فال 79 يصير 79. بعد 80 نجي على 80. 80 لا نقول 80. بعدها نريد نقول 81 81 82 83 84 84 85 85 86 86 87 87 88 88 89 89. بعد ال90 90. لأن ليش؟ الكات 4 و20 4 مرات 20 80. زين نريد نعمل 90 ايش نضيف له؟ ايش قد نضيف له؟ لازم نضيف له 10. فالديز نخليها يما تصير 10. ف90 ديز 90. فهوني نرجع نريد نقول 91 لازم نقول 91 92 92 93 93 94 94 95 95 96 96 97 97 98 98 99 99. بعد الصامئة نريد نقول 200. أول شيء نضيف الدو، وبعد الصا يعني تصير 200 لأن الصا راح تصير دو صا راح تصير 200 ونضيف اس لأن جمع. نريد نقول 300 تخوا صا. لاحظوا 300 نقول عنه تخوا صا. نريد نقول 400 كتخ صا. لاحظوا 400 كتخ صا. نريد نقول 500 ونضيف لل100 اس لأن جمع. 500 600 600 700 700 800 800 900 900 1000. ميل معناته ألف. زين نريد نقول 10000 نقول دي ميل. دي 10 ميل ألف تصير 10000. 100 ميل 100000. أن مليون مليون. نريد نقول مليونين 2 مليون وهكذا. طلاب وطالبات تندرس الأرقام أيضا مثل ما أخذناها لأن مهمة. لاحظوا هوني هي عندكم فتندرس مثل ما موجودة هوني بالورقة لأن هوني أوضح. وهاي أيضا نمتحن بها امتحان وأنطي بها واجب، يعني أكتب الرقم رقما وانتم تكتبونه كتابة. أي رقم لغيده من هاي الأرقام الموجودة. راح أدز لكم الواجب. جو في vous envoyer le devoir. راح أدز لكم واجب donc il faut le faire. أنتم راح تعملونه et puis envoyer au moins votre devoir pour voir comment vous avez fait votre devoir. حتى أرسلوا لي الواجب وأرى شلون كنتم عملتم الواجب. Si vous voulez quelque chose, envoyez-moi n'importe quelle question et je vais vous répondre. من تريدون شيء ما ارسلوا لي أي شيء وأنا راح أجاوبكم. Donc, je vous souhaite, mes chers étudiants, et je vous souhaite une bonne journée, une bonne soirée. Au revoir. أتمنى لكم يوم سعيد ونهار سعيد. مع السلامة.